اسمه. عايزين نلف واحد مغفل في التوك توك ده. ده واحد يعني. طب ما الشريف سبعة التوك توك ده. سبعة ليه يا ابو يسرجو ياه؟ ده جاي من اسوان لحد المنيا ما قصرش يا عم. انت شايف حالته عامله كيف؟ طيب وديني عامله كيف؟ ماله يا ابويا ما مليحه. لا مليح فين يا عم وبتاع يا عم؟ طيب سبعة ونص. سبعة يا ابويا. توكل على الله يا ابويا، توكل على الله مش هبيع انا. طيب يلا مش هبيع انا. سبعة ونص ايه؟ السلام عليكم. صلاة الله وبركة. اهلا يا حاج. ازيك يا حاج؟ يا مرحبا. عامل ايه؟ ازي اخبارك؟ تمام الحمد لله. والله لازم لك ازاز مكسر وبتاع. لازم لك التوك توك ده؟ والله في واحد جاي يا عم. انا لما اتكلم معاه يا عم. طب خلاص، ما انت شايف ان في خلاف بينكم في بعضكم، مش متفقين مع بعضيكم. بص صل على النبي عليه الصلاه والسلام. الراجل ده وصله 7 ونص يا سيدي. 9000 التوك توك. التوك توك ده ما جابش 13 مش هبيع يا ابني. انا سارجه اياه ولا سارجه؟ حتى ده انتيكه. خليه ب10. ده انتيكه. طب فاكك فوق يعني ولا ولا فاكك فوق ولا فاكك تحت؟ بقول ده جايبه من اسوان. اسوان اسوان لحد المنيا باللترين بنزين. رخصه ولا جواب؟ ده رخصه ساري يا اخي. ده 13 يا حاج. والله انت عشان شو وشك سمح وطيب. توكل على الله انت حبيبي. توكل على الله مش هنبيع. روح روح مش هنبيع يا ابويا. توكل على الله. يلا روح يلا. البركه 13 زي بعض. الرخصه فين الورق بتاعها؟ الرخصه انا نسيتها في البيت. عشان انت امان يا حاج. انت مصدر ثقه. بص شايف ادي تور سيكل وادي توك توك. هجيب قد ايه واشيل قد ايه؟ انت امان والله مصدر ثقه يا حاج. ما تقولش اهم حاجه. على الله. ده من اسوان. من اسوان لحد المنيا بلترين بنزين. على الله يا حاج. المفتاح فين؟ يلا ما نسيته في البيت. اما اقول لك ولا ناخده سبق ولا ناخده ايه بالظبط؟ لا ما انت هتقعد هنا هنجيب لك المفتاح ونيجي. طب خلاص انا هبعت لك المفتاح مع الواد زيك. خلاص يا حاج. يا على البركه. خلاص على البركه. البركه. الله يبارك لك يا حاج. فلوسك عشان يتوكل على الله. الله يبارك لك. عارف ده يشيل 6 انفار بس كل 3 كل واحد يشيل واحد على حاجه. مفيش مشاكل يا حاج. ده عربون. خلاص توكلنا على الله. على الله يا حاج. يلا على توكلنا على الله. على الله يا حاج. بالسلام. الله يسلمك يا حاج. خد الفوطه دي وبمسح بها القزاز. حاضر يا حاج. السلام عليكم. حاضر. الله يحط على الراجل ده. تكتب ده يسوي حاجه. ما تعمل ايه يا حاج؟ ايه يا ابني؟ ايه يا ابني؟ ايه يا ابني؟ وده انت ده بتاع عيال. تعالى شوف ازاي ده لسه مشتري من الراجل يا ابني. لا هات الراجل يا ابني بقى. اديني يا عم ده اللي ظلمنا كان بقى حاجه. ايه يا عم؟ انت بتكره يا ابو. انت مين يا عم؟ انت بتعمل ايه؟ لسه مشتري. انت مين اللي اشتريته؟ اشتريته من مين؟ مين اللي باع لك انت؟ زي ما كان بيستعمل معايا. مين اللي استنى لسه واخد منه 13000 جنيه؟ واحد زي الفنين يا عم. واحد زي ما كان يا مروان شاي يا عم وكل حاجه معايا. يعني اتصل عليا. هو اتصل عليك. مين اللي باع لك انت؟ ابو ذكر. انا ابو ذكر من وزفت من درجه حرام. حرامي والله. صار في المصيبه ده. انا ما اعرفش كان واقف هنا. هو واحد يا اسود النهارده. شوف ابو ذكر اللي باع لك ده فين يا عم؟ ابو ذكر اللي باع لي المال. تعال وريني اللي باع لك ده فين. مش هيروح فين هو؟ فين ابو ذكر اللي باع لك ده؟ ابو ذكر فين؟ المفاتيح. بلا ابو ذكر يا عم. بلا ابو طبيق يا عم. ده انا خدت التوك توك منه بثلاث. بص يا حاج حته على كيفك اهو. والله عارف دي من اسوان لحد المين يا عم؟ استنى يا عم. انت اللي عارف تشتري ولا عارف تنايم؟ اه يا حاج. تقول لي دي ب 8000 برضه؟ طب ما انا بقول لك على حالتها برضه يا عم. لا حالتها دي عايزه شويه عفشه كده وخلاص. اه يا حاج. من اسوان لحد المنيا بلترين بنزين. خش يا عم. فين ابو ذكر اللي باع لك ده؟ تتكلم يعني يا حاج. فين؟ ابو ذكر اللي باع لك ده؟ ده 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 اللي باع ل